موسى لقومه في المسجد وأنزل العزاء فانفجرت من 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشرب ربكم واشربوا من رزق الله ولا تعصوا في الأرض مفسدين واذكرتم يا موسى لم نصبر على طعام واحد ولنا ربك يبين لنا مما تنبت الأرض من بقلها فكسرى وفوق منها وعدسها ومسدها قال أتستبدلون الذين هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وما أجمل من الله بآيات الله يكتبون كذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا الذين هادوا النصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذا أخذنا ميثاق